بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني الأعزاء. اليوم في معنا تاب سامسونج نوع تاب 8. الجهاز ما بيشحن. بدنا نشوف وين المشكلة، هل هي بقاعدة شحن، هل هي مشكلة بفلاتة الشحن، هل هي بالبورد الرئيسي والجزء المسؤول عن الشحن. خليكم معنا، أهلا وسهلا. طبعا اخواني يعني هو ما في خطورة هون لانه ما في افلاتات مرتبطة بالباك، فبس لازم نكون حذرين لانه في عنا احنا ازرار رفع الصوت وخفض الصوت وزر الباور، بدنا نكون حذرين بالتعامل معه، وكمان الشاشة ما ننسى. تمام، هيك فكينا الباك كفر. الان بنيجي على عند مدخل الشحن، بنفك البراغي اللي موجودة بالأسفل، وبنشيل طبعا الغطاء البلاستيكي. طبعا نكون حذرين كمان، احنا بنستخدم أدوات المفروض ما تكون بلاستيكية حتى ما نجرح أو نقطع أي شيء موجود. تمام، رفعنا الغطاء البلاستيكي، وهي بورد المدخل الشحن. بنرفع الكونكتر اللي بيرتبط بالبورد الرئيسي. بدنا نسحب طبعا البورد حتى نتأكد، ما نحاول يعني نعطيه شوية سخونة لو على درجة 180 حتى بس تطلع معنا البورد بسهولة حتى ما تنكسر معنا. طبعا أنا قمت بفحص مدخل الشحن، ما بيطلع لنا 5 فولت، فبالتالي بدنا نغير مدخل الشحن أو قاعدة الشحن زي ما بنسميها. نحط شوية فلكس، ما نكثر، نحاول نبعد عن كل العناصر اللي موجودة حوالين قاعدة الشحن أو مدخل الشحن، وبنعطي على حرارة يعني 280 300 ممكن، وزيادة شوي كمان ممكن، بس لازم نكون منتبهين للقطع الإلكترونية اللي موجودة على البورد. تمام، وهيك تطلع معنا بسهولة. الآن لازم ننظف تحت المدخل، بنستخدم التانر طبعا، بننظف كويس. بعدين بنحط شوي كمية بسيطة من الفلاكس، وطبعا بالشيلد لازم ننظف مكان أرجل أو تثبيت أرجل قاعدة الشحن. نستخدم شيلد نوعية جيدة حتى ما يغلبنا بعملية سحب القصدير اللي موجود. طبعا بناخذ راحتنا شوي بالشغل. بنلاحظ انه مش 100% التنظيف، فبنحاول نقص الشيلد حتى يكون أنظف شوي، وبنرجع بنعيد عليه. طبعا أنا ما سرعت الفيديو حتى يعني الناس تشوف الطريقة الصحيحة واللي أو الطريقة العملية أو الواقع العملي بالشغل. لأن نظفنا إحنا أو قصينا الشيلد زي ما بتلاحظوا الآن نظفت 100%، وهيك نكون انتهينا من عملية التنظيف. طبعا بنرجع بننظف بالتنر حتى نزيل أي عوالق أو أوساخ. انتهينا من عملية التنظيف. الآن بدنا نجيب اللي هو القصدير السائل الخفيف، وبنحط كمية بسيطة عند مكان خطوط الشحن والداتا طبعا، وبنستخدم طبعا الكاوية حتى نطلع اللي هو قواعد تثبيت الأرجل. طبعا بحركات بسيطة على المنطقة، وبننظف طبعا. تمام،
الآن احنا جاهزين طبعا بنحط شوي كمان فلاكس حتى انه تتم عملية اللحام بطريقة افضل. طبعا هذا مدخل الشحن، يفضل انه نقلبه ونحط كمية بسيطة من الفلاكس وبعدين شوية قصدير. طبعا هذا الهدف منه انه يركب ويلتصق مباشرة مجرد ما اعطينا الحرارة. الان وضعناها مكانها مع شوية هواء ساخن. طبعا تلتصق اللي هي الخطوط. لاحظوا احنا ما ثبتنا الأرجل حتى نتأكد من انه الخطوط ركبت مكانها. بعدها اكيد راح نتجه للأرجل ونثبتها بالطريقة اللي بتشوفوها. طبعا بنرجع بنعيد على الخطوط، نتأكد انه ركبوا واتصلوا مع بعض 100%. الآن بنركبها، نرفع الكونكتور البلاستيكي، نثبتها بطريقة سهلة وبسيطة وبعناية. طبعا بدنا نجرب الشحن، هل الجهاز صار يشحن معنا أو لا، أو في مشكلة ثانية. نطلع بنشوف نلاقي إنه في شحن 0.63، وهذا ممكن طبعا، وهي إشارة الشحن ارتفع ل 0.74. الأمور تمام، وهيك نكون ركبنا قاعدة شحن أو مدخل شحن بطريقة صحيحة وسليمة. طبعا بنرجع كل شيء زي ما كان. الحماية البلاستيك بنرجع البراغي والمسامير، كل شيء بمكانه لازم يكون، وهيك بنكون ركبناها بالطريقة الصحيحة وزي ما بده الزبون وأفضل. وما تنسونا من اللايك والشير، سبسكرايب. استنونا دائما إن شاء الله بكل ما هو جديد. شكرا جزيلا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.